لما شفنا افعال النادي الاهلي والمواقف بتاعه النادي الاهلي، عايز اقول لكم ان هو جاي على نادي الزمالك. نادي الزمالك لما جاب عبد الله السعيد واحمد فتحي وعمل لهم عقد وغواهم بالفلوس وهديكوا واعمل لكم، ومن بعدها نادي الاهلي وهو قال لك خلاص يا جماعه، خلاص بقى، يعني نسلخ سلخ. عمل ايه؟ قام جايب كهربا في عز ما نادي الزمالك كان محتاج كهربا، وكهربا كان متالق وقتها، وقام جايب كهربا. وخلي بالك بس عشان تكمله الفيديو، اي لاعب في مصر يتمنى يلعب في الاهلي او يحترف، ده حاجه معروفه. قام جاي بعدها عمل ايه؟ مروان عطيه بعد ما الزمالك عمل له صفقه تبادليه، وعشان كان جايب لعيبه اعاره تقريبا او لعيبه راحه النادي بتاعه مروان عطيه، قام قال لك تعالى بقى النادي الاهلي، قام رايح جايب مروان عطيه في عز ما الزمالك كان محتاجه برضه. وحاليا جاب امام عاشور، يعني مش هقول لك بقى في عز ما الزمالك محتاجه، الزمالك نفسه في لاعب زي امام عاشور، لان الزمالك يا جماعه حاليا اللاعيبه اللي فيه مش على قدر مسؤوليه نادي الزمالك، ومش على قد فلنه نادي الزمالك، لان نادي الزمالك طبعا فريق كبير. عمل ايه الوقت بقى النادي الاهلي بيخطط لايه؟ النادي الاهلي بيخطط، عايز مصطفى فتحي. يعني مش بيخطط، ده هو عايز يجيب مصطفى فتحي. ولو الاهلي دخل بصفه قويه هيجيب مصطفى فتحي خلاص، لان زي ما قلت لكم اي لاعب بيتمنى يلعب في النادي الاهلي او يحترف. حاجه كمان، هو فتوح هيجي، وان شاء الله النادي الاهلي يجيب زيزو، ونقفل بقى نادي الزمالك يا جماعه. خلاص كده وشكرا، سلام عليكم.